اول ما تشوفوا البوست اللي ورايا هتقولي ايه يا روشا مالك؟ واحده محترمه كده ولابسه منقبه ومنتهى الاحترام وزي محتشم، في ايه مالك؟ ما تشوفي نفسك. وهيقعدوا بقى الناس هيخشوا يتكلموا تشوفي نفسك بلي وبلي، والناس بقى اللي هي اللي بالي بالك اللي هم الناس كده اللي باظظ من عينيهم الشر والحقد والغل هيبتدوا يظهروا ويطفوا على السطح. على فكره النهارده هنتكلم عن مش واحده خالص، دي مش راجل، دي مش راجل، ايوه ده مش راجل، الحاجات كلها اتلخبطت على بعض. ده واحده، ده ايه؟ ده كان عامل نفسه واحده ست. والله يا جماعه الكلام داخل في بعضه كده مش عارفه اعمله، بقى زبادي خلاط. اللي انتوا شايفينه ده واقعة غريبة حصلت أثناء صلاة التراويح. إن وهو بيصلي صلاة التراويح قفشوه وطلع الراجل ده. كبروا كده الصورة مش عليا، ها، كبروا الصورة عليه وشوفوا. انتوا هتشوفوا الجزء اللي فوق ده هتقولوا واحدة ست يعني، انما لو دققتوا وكبرتوا الصورة هتلاقوه لا، ده هو راجل متستت، ست مسترجلة يعني. هو عامل نفسه كوليكشن كده خاص بيه. مسكوه يعني. انا كان نفسي ايه يتوزع العلقه. انا لما شفت البوست ده حبيت ان انا اعرضه، لان بجد على قد ما الموقف كوميدي شويه بس مرعب. ان الراجل ده اللي اسمه خالد عنده 35 سنه، المهم لما مسكوه كان كلامه غريب وعجيب قوي ومستفز لدرجه يعني ما يخشش الكلام ده على عقل طفل صغير. هو بيقول انا كانت نيتي صافية دي يا رحمة، دي كان مسلسل في رمضان قبل كده، خالتي صفية ولا مش عارفة. قال كانت نيتي صافية، انا اصلا كنت بعمل كده علشان اروح اخطب واحدة من الجامعة الاول اختارها، بس كنت هخطبها بعد العيد. فهو يحب يبدر فراح يشوف بقى الناس وكده. فانت يعني ان شاء الله ناس جوه جامع بيصلوا التراويح، فانت هتخش تختار مين؟ طب ما تختارها وهي طالعه من بره الجامع. فانت لازم تخش وتعمل نقاب وتعمل كده بالحجه العبيطه دي، والناس بقى تصدق. بس انا مش عارفه بلده ايه للاسف، بس هي لغته يعني، او بالكلام المكتوب ده انه يقولك باش ايه مش عارفه. فانا حسيت لغته الله اعلم، انا يعني مغربي تونسي مش عارف كلمة باش دي يا جماعة والنبي. في اخواتي يعني اخواتي العرب تبع انيو بلد، لان لغته غريبة شوية. فطبعا حجته حجة غريبة، هو اتقبض عليه وان شاء الله هياخد العقاب اللي يستحقه. بس بجد يعني الناس ايه اللي في دماغها؟ ايه اللي في دماغها ان هو يخش ويلبس نقاب ويخش في وسط مصلى للسيدات؟ و ايه نيته؟ ويا عالم بقى الموضوع ده بيعمله من قبل كده ولا ايه؟ الناس هتخش تعرف منين؟ انت داخله بتصلي في جامع يعني ايه؟ انا بقى لما اشوف جنبي منقبات انا ايه؟ هقول لها اكشفي النقاب عن وشك ولا اما هعضك ولا ايه بالظبط؟ يعني انا مش فاهمه، مبقاش في امان. الراجل منظره واحده ست اهي محترمه ومحتشمه والدنيا حلوه وفله ولافلي قوي، انما بجد حاجه بقت تخوف، مبقاش في امان. ربنا يلطف بينا ويرحمنا برحمته، حتى مفيش احترام لبيوت ربنا. ربنا هيصلح حال الجميع. ما تقولوا لي رايكم ايه، رايكم في الموضوع دوت يا جماعه. بس الاول والنبي هي كلمه باش دي تبع انهي بلد؟ ها؟